تخيل إنك تشوف شخص يخرق سفينة ناس غلابة ويقتل طفل بريء وبيبني جدار في قرية رفضت حتى تطعمك. طبيعي هتقول ده ظلم، لكن المفاجأة إن اللي عمل كده كان عبد صالح من عباد الله، وكان معاه نبي من أعظم أنبياء الله. القصة دي هي قصة لقاء سيدنا موسى مع الرجل الصالح الخضر، قصة مليانة أسرار وهتخلينا نفهم معنى عميق جدا اسمه حكمة الله. بداية القصة في يوم من الأيام وقف نبي الله موسى يخطب في بني إسرائيل، فقال له أحدهم: يا موسى، هل يوجد أحد أعلم منك؟ فقال موسى: لا، لكن الله أوحى إلي أن هناك عبدا من عباده عنده علم لم يعلمه موسى، هذا الرجل هو الخضر. وهنا بدأ موسى رحلة طويلة لأنه أراد أن يتعلم. والحقيقة الجميلة هنا إن نبيا عظيما مثل موسى لم يمنعه مقامه ولا نبوته من أن يتعلم. انطلق موسى ومعه فتاه يوشع بن نون، وقال موسى: لن أتوقف حتى أصل إلى المكان الذي أخبرني الله به. وكانت العلامة أنهم سيحملون سمكة معهم، وعندما تختفي السمكة فهذا هو المكان. ساروا أياما طويلة حتى تعبوا، فقال موسى: هات الغداء. فقال الفتى: أتذكر السمكة؟ لقد اختفت عند الصخرة. وهنا أدرك موسى أن هذا هو المكان، فعاد إلى الصخرة. وعند الصخرة وجد موسى رجلا غريبا، رجل هادئ يبدو عليه الوقار، إنه الخضر. فقال له موسى بكل تواضع: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمك الله؟ لكن الخضر قال له شيئا غريبا جدا، قال له: إنك لن تستطيع معي صبرا. يعني ببساطة الأشياء التي ستراها لن تفهمها. لكن موسى أصر وقال: ستجدني إن شاء الله صابرا. فوافق الخضر، لكن بشرط واحد. قال له: لا تسألني عن شيء حتى أشرح لك أنا. ركب موسى والخضر سفينة مع مجموعة من الصيادين الفقراء. أهل السفينة كانوا طيبين جدا وركبوهم بدون مقابل، لكن فجأة الخضر قام وكسر جزءا من السفينة. موسى صدم وقال له: أخرقتها لتغرق أهلها؟ لقد فعلت شيئا عظيما. لكن الخضر قال بهدوء: ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ فقال موسى معتذرا: لا تؤاخذني بما نسيت. بعد ذلك مشى موسى والخضر في الطريق، فمروا بغلام صغير، وفجأة الخضر قتله. موسى لم يتحمل وقال له: أقتلت نفسا زكية بغير نفس، لقد فعلت شيئا منكرا. فقال له الخضر مرة أخرى: ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ وهنا شعر موسى بالحرج، فقال له: إن سألتك بعد هذا فلا تصاحبني. ثم دخلوا قرية طلبوا من أهلها طعاما، لكن أهل القرية كانوا بخلاء جدا ورفضوا مساعدتهم. ورغم ذلك وجد الخضر جدارا قديما على وشك السقوط، فقام وأصلحه. هنا موسى تعجب جدا وقال له: لو شئت كان ممكن تأخذ أجرا على هذا العمل. وهنا توقف الخضر وقال لموسى: هذا فراق بيني وبينك. لكن قبل أن يفترقا كشف له الأسرار. كشف الأسرار. قال الخضر: أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر، وكان هناك ملك ظالم يأخذ كل سفينة سليمة، فأنا خرقتها حتى تبدو معطوبة ولا يأخذها الملك. أما الغلام فكان سيكبر ليصبح كافرا ظالما ويتعب والديه المؤمنين، فأراد الله أن يبدلهما طفلا خيرا منه. وأما الجدار فكان تحته كنز لطفلين يتيمين، وكان أبوهما رجلا صالحا، فأراد الله أن يكبر ويستخرجا كنزهما. ثم قال الخضر كلمة عظيمة جدا: وما فعلته عن أمري. يعني كل ما حدث كان بأمر الله. الرسالة العظيمة في القصة دي بتعلمنا درس خطير جدا، إن أحيانا اللي نعتقد إنه شر قد يكون فيه خير كبير، وأحيانا اللي نفهمه ظلم يكون في الحقيقة رحمة من الله. موسى رأى الأحداث بظاهرها، لكن الخضر كان يرى حكمة الله خلف الأحداث. كم مرة في حياتك حصل لك شيء زعلك جدا؟ رسوب، خسارة، فراق،
لكن بعد سنوات اكتشفت أن هذا كان خيرا لك. هذه هي الرسالة التي تعلمها موسى، أن علم البشر محدود، لكن حكمة الله لا حدود لها. لو أعجبك هذا النوع من القصص اكتب في التعليقات. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، ولا تنسى الاشتراك في القناة لأننا سنحكي قصصا أعظم عن الأنبياء والصالحين.